حنا ما كناش دايرين في بالنا راه غادي ننظموا مهرجان كبير سميتو البولفار. انا لقيت راسي بينيفول كل نهار كنقول مع راسي هشام راه خصك تحبس دابا، سالينا هادشي راه زوين مزيان، ولكن دير عقلك جمع راسك وسير خدم باش تدخل الفلوس باش تبني حياتك. بقيت كنقول العام الجاي شنقول لك على الاقل واحد 10 سنين. هشام باحو كو ديريكتور ديال البولفار والبولتيك، واليوم غادي نقول لكم كيفاش درتها. كل عام كيدوز كانت واحد لا بروغريسيون كبيره. داكشي انت اللي غير كنت غير كتحلم به، كنت غير كتخيلوا كيبانوا لك دي جروب شدوا بلاصتهم، بابا سبيريت ولا دركا ولا اش كاين ديك الساعات عندهم بوبليك كبير. لي ميديا بداو كيتفاعلوا مزيان مع هاد لاسين، بدا واحد الاهتمام كبير من عند الشركات لي زانونسور اللي كيسبونسوريزي دي جروب. المشكل ديال بزاف ديال الفرق ما عندهمش فين يخدموا. حنا كنا وسط واحد لو ريزو ديال بزاف ديال الشباب موسيقيين، بزاف ديال لي جروب دو ميتال اي دو فيزيون اللي يلاه بداو زعما تري اماتور. مع مومو حلينا داك الباب ديال لافول، بداو كيجيو الدراري كيريبيتيو، كندير اورغانيزيو دي جام سيشن، مره كنديروا ان كونسير، وفي الاخر العام كنوجدوا البولفار. والحاجه اللي كنديروا كنحاولوا ديما نديروها مزيان بالقوانين ديالها. ملي كنديروا كونسير مثلا كندوروا على الصحافه كنقولوا لهم اجيو لهذا الكونسير، ها لافيش، كنصيفطوا دي كومونيكي بريس، وهذا الشيء كامل كنا كنتعلموا ليه، راه ما كناش كنعرفوا ليه حتى شدينا واحد الحرفه بلا براتيك ماشي قريناها. كنا كنعيطوا كتحاول تاخذ دي رونديفو والو. حنا شنو اللي فكنا، شكون اللي عتقنا؟ قصوحيه الراس بكل بساطه. الناس ما كيعرفوكش، راه كنا شي يامات كنديروا لا ليست ديال 100 شركه، الا غير شدينا رونديفو مع 20 راه بزاف. من ديك 20 الا كاين غير 5 اللي غادي يتجاوبوا معاك شويه ومنهم يكونوا جوج كيفون تيدي، راه شي حاجه. حنا راه حتى صدق داك الشيء وبدا كيكبر، عاد جات واحد السهوله ملي كنعيطوا على الناس كيستقبلونا. حنا كنهتموا بالفرق الشابه، كنعاونوا الفرق باش يقدروا يكملوا، باش يخدموا، باش يحترفوا اترافير لو ترومبلان لا كومبيتيسيون. ولكن العام كامل الثاني كيبقى واحد لاكومبانيومون، واخا كيكون داك لاكومبانيومون بعد خطرات غير انفورميل، تليفونات ولا الواحد كيعيط لك غير النصائح، ولا كيدوز عندك كتعاونوا في الدوسي ديالو والمسائل، ولا كتعطيه دي زادريس، ولا كتكونيكتي مع ناس اخرين، كتبقى انت اون ريفيرونس راه كيتصل بك. حنا كنخدموا مع الشباب بزاف، اغلبيه ديالهم هوات. من بين هاد الهوات كاينين بزاف اللي بغاو يحترفوا، كاين اللي تحمس ما كينعش كيخدم غير في الموسيقى بلا ما تكون عنده الفكره ديال الاحترافيه، وبشويه كتدخل الفكره ديال راه ممكن ديرها حرفه وغدا تصور منها طرف الخبز. اليوم كاين واحد الباب محلول اللي كيعرف اللي مطور وسيريو اي بو سوتو فورمي في لي توتوريو، في لي سيت ويب ديال لي فورماسيون، في يوتيوب، يقدر يفهم بزاف ديال الحوايج في لا برودكسيون ميوزيكال، في الماناجمنت، في لي ميتيي دو لا ميوزيك، لابرونتيساج ديال الموسيقى. واخا في المغرب ما كاينش لونفيرونمون، راه تقدر تخرج راسك، تقدر ديفلوبي مثلا لا بيداغوجي، كتلعب الباتري مثلا، تو بو دوني دي كور دو باتري، وفي الشهر الا عندك 4 ولا 5 ديال الدراري اللي كتعطيهم لي كور، كتقدر تخرج واحد لو ريفونو. من بعد تقدر تخدم مع فنان اخرين، تسجل معاهم، وكتقدر تخدم مع الناس برا. بزاف الناس كيتجهوا لا برودكسيون ميوزيكال ولا لا كومبوزيسيون بلي زوتي نوميريك. كتقدر تخدم في الميدان ديال الاشعار، الاوديو فيزوال. اليوم مطلوبين بزاف اللي كيصيبوا دا جينجل، كي بو فير دو لا كومبوزيسيون بور دي زيميسيون، بور دي فيلم. راه تقدر ديفلوبي راسك، خصك غير تتعلم. باش تتعلم راه كتكونسونطرا واحد الفتره وتكون ديفلوبي لوتونومي لانديبوندونس، وغادي تتعلم بوحدك. ولا اليوم راه كاين عثاني الناس كتقدر تمشي عندهم، غير خصك تكون اكتيف، تحرك وتزعم. يوتيوب اليوم مدرسه كبيره، يونيفرسيتي عالميه. الا عندك غير شي كونيكسيون خفيفه، كاع الا ما عندكش جلس غير حدا شي قهوه وتعلم تربح الوقت ديالك. واي واحد غادي يدوز الوقت بزاف كيدير داكشي اللي كيدير، غادي يديفلوب واحد لا كومبيتونس وغادي يولي مطلوب، وغادي يقدر هو نيت يبدا يعلم الناس اخرين. لي تكنيسيان سون، كاين لي تكنيسيان لوميير، كاين الناس ثاني ديال لوديو فيزوال في الموسيقى، ديال ليماج وديال لو سون. في البلاطو راه كاين الناس ديال الباك لاين اللي كي انستالي لي انسترومون، كي انستالي الكابلات. كاين لو ريجيسور بلاطو اللي هو كيكون كيسير وكيكون كينسق مع الناس اللي في لي لوج، مع لي زارتيست. كاين دي بروفيل بحال لي ماناجر، لي اجون دارتيست، لي تورنور. خدمته هي غادي يقاد لي تورني، غادي يلقى لي دات، غادي يتصل بالقاعات، بالمسارح، بلي فيستيفال، وغادي يحاول يلقى حفلات الفرقه. كاين برودكتور اللي هو كيكون كيجلب بالامكانيات الفينونسمون باش غادي يفينونسي الالبوم، ولا باش غادي يفينونسي لو جروب، غير لي ريزيدونس، لي ريبيتيسيون، لي فوتو، لا فيديو. كاين توت لا بارتي سور انترنيت بدي ميتيي جداد، لا كومونيكاسيون ولا الكوميونيتي مانجمنت، لا ديستريبيوسيون ميوزيكال.
انا بغيت نجاوب اليوم اللي كيقول لك حنا راه الثقافه ولا داك الشطح ورديح ما عندنا ما نديرو به، خصنا الخبز هو الاول. بلدان اللي نماو لو سيكتور كولتوريل عندهم اللي هو بعض الخطرات لي ريفونو اللي كيجيب اكثر من لو سيكتور توريستيك، اكثر من مثلا سيغتان سيكتور اندستريال اللي كبار. حنا هادشي باقي ما فهمناش في المغرب. الثقافه والتربيه هما اللي كيكونوا المجتمع. حيد الثقافه غادي تخلق واحد المجتمع فارغ يلا كيهضر على الفلوس، على بورش كايين ورولكس والبطوله.